هذا الدغا اللي خدمته وانا نبكي حقيقة، والله غير بكيت وانا نخدم فيه. اجيو نحكي لكم واش صرا. سلام البنات، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل كامل بخير وبصحة جيدة. جبت لكم موديل جديد. اللي قالوا بليك الزهرة ما تخدمش جديد وتضل تعاود في القديم. الحمد لله كثرت الطلبات على الموديلات تاعنا، خلاونا نخدموا كل موديل عشرات المرات ولله الحمد. هذا فضل كبير من عند ربي سبحانه، وهذا بسبب الثقة اللي وضعتوها فينا يا الزينات. أما اللي يحوس على جديد أكيد يلقاه. هاد الزبونة جابت لي صورة من البنترست وقالت لي إلا تقدري تخدميه لي، محسوبة حنقول لها ما نخدموش. خدمته لها أجمل من الصورة بعشرة المرات والله تعالى. لو كان تشوفوه وتشوفوا الصورة الأصلية تاعو تقولوا هذا هو التركي وهذاك المدرح. احنا سلعتنا ماشي مدرحة، احنا سلعتنا جزائرية أصيلة مأصلة، لكن نستعمل خامات تركية تانيك أصيلة ومأصلة. القماش نخبة أولى من الترك، قماش premier choix، la meilleure qualité de tissu، malgré غالي نشريه باش نخرج السلعة تاعي top de top. والساتان اللي استعملته يسموه satin italien، بزاف بزاف شباب، la qualité تاعو بزاف شباب، جاي satin en même temps جاي gommé، ماشي brillant بزاف كيما كنتو تشوفوا فيه، لكن عنده واحد اللمعة خفيفة، وكي تمسو la texture تاعو حاجة بزاف شابه. واش ايضا الكروشي تعرفوني نخدم بالخيط 100% قطن، même راهو غالي ces derniers temps وراني نصيبو بصعوبة، يعني بزاف لم يعيطوا لي يقولوا لي زهره وين راكي تشريه، والله غير راهم يشروه لي العاملات تاوعي من اي مكان يصيبوه، اللي تصيب 50 كبه تشريها لي، اللي تصيب 20 كبه تشريها لي، الله غالب راهو بزاف غالي وراهو مقطوع شوية، mais نحاول ندير main et pied باش نجيبو. وكامل les accessoires اللي خدمت بيهم شابين، لكن ما يمنعش انه الخدمة هي الصح. حتى ولو تكون الخامات جميلة، لو كانت تكون الخدمة ماشي شابة ما درنا والو. وكاين اللي صح يعرفوا يخدموا الكروشي بصح ما يعرفوش يخيطوا، والخياطة هي اللي تخرج لك الموديل شباب. مرات يكون الكروشي تاعك مخدوم بالشان والطبع، ونهار تحطيه في يد خياطة غير متمكنة راح يروح زينو هذاك الكروشي. الخياطة هي الصح. راكو تشوفوا هذوك البراج اللي درناهم بالقماش الابيض والقماش تاع الساتان اللي قلت لكم italien، هادوك شدولي نهار كامل، بديتهم مع 8 تاع الصباح كملتهم مع 6 تاع العشية. وهذاك اليوم بالذات كان يوم ممطر وكانت الشتا دايرة حاله، خدمتهم toute la journée وخليت ولادي وحدهم في الدار، وقلعت انا وباباهم على 8 تاع الليل ديتهم لعند يما. وعلى بالكم بلي كان راني في ولاية وهي راهي في ولاية، ما بقاش تسكن كيما كانت قدامي زمان. ديتهم لها وبدينا لتما نفهمها كيفاش تكمل la suite تاع الفصاله، parce que كاين عفايس انا نخدمهم وكاين عفايس اخرين هي اللي تخدمهم. وعاودت رجعت دخلت لداري على 12 تاع الليل هذاك النهار، ولادي وحدهم في الدار في هذيك الشتا وهذاك البرد، وانا مرمده على جالت مش نخرج لكم اعمال، يعني كي نقول لكم في القمه في القمه. ليس هذا فحسب، القماش لا كنت تشوفوه فيه بيض هذاك اللي خدمت به البراج تانيك تركي 100% coton، ما حبيتش نستعمل n'importe قماش. mais بصح والله كي قريب نكملوا ال drap بكيت من قلبي وغاضني الحال هذاك النهار. وماما هي اللي كانت تشجع فيا، عيطت لها نبكي هكا appel vidéo، يا ماما جري ليا واش ندير واش صرا ليا. البنات راكم تشوفوا القماش هذا شريته من الزاوية، وانا ما نشريش القماش كل يوم ويومين، انا نشري القماش نلم زعما كيما نقولوا 4 5 6 les commandes ونروح نشري على خطره، خاطر مسؤوليتي كبيرة كيما على بالكم. وشريته عندي مدة من اللي شريته، يعني عندي واحد 20 يوم ولا شهر من اللي شريته، وجيتو فصلناه وكفانا ولا بس. والدقيقة الأخرى أنا كنت وعدت الزبونة باللي فيها 20 قطعة، ولو هي أنها كي جابت لي الصورة تاع العمل ما فيهش كان هاد القطع هادو نديرهم أنا من إبداعي، أنا نحب نكمل ال couvre-lit تاعي للآخر، يعني كي تفرشوه تلقاو فيه كلش. mais malheureusement الدقيقة الاخرانية كامل كي بعثت لي امي ال drap مور ما كملت خيطت هي la partie ديالها وبعثتهم لي وكامل، بقاو هادوك الزوج مخايط تاع اللور ما خيطتهمليش، هي ما كفاهاش الوقت، قالت لي يا زهره هاكي خيطيهم. انا حطيت القماش باش نفصل ونخيط. والقماش ما كفانيش، ما خرجليش هذوك الزوج المخايد. كي نقول لكم وكان خلاص اتفقت مع الزبونه انه غدوه ان شاء الله نبعثه لها، قلت لها بليك خلاص انا كملناه ودوك غدوه ان شاء الله نرسله لك، وانا ما نحبش نمد كلمة لزبونتي وندور فيها. يا البنات واش نقول لكم، حطيت القماش وبديت نبكي، خلاص ما عنديش مين نشري، الشتا والليل وغدوه لازم تسليم الطلبيه، والمكان اللي نشري منه القماش بعيد وما كاش كيفاش نروح، لازم نروح غير بالسبت كي ما يقراوش ولادي باش نخليهم في الدار ونكون متيقنه بلي كانوا في الدار. يا البنات بكيت عيطت لامي في التليفون قلت لها كيفاش ندير، هي تقول لي خلاص ما تقلقيش روحك، لا بغى الصباح ربي بكري نجي، وهي صايمه شعبان والشتا والريح وتجي في transport مسكينه ما عندهاش véhicule. قالت لي الصباح بكري نكون عندك ما تبكيش برك، ونجي ونعاونك ونخدمو ونصيبوا لها الحل مش المخايد يجوها. قلت لها ما يخصنيش بزاف مش يجوني مخايد، mais بصح ما يخرجوليش مخايد شابين، كيفاش ندير يا ماما كيفاش ندير؟ خلاص واحد القنطه هكا نبكي، تقول طفله صغيرة، ولادي مساكن كامل هربوا غلقوا الباب عليا، يقول لك واش بيها ماما علاش هي تبكي. ومن بعد finalement حكا كيما نقولوا ركزت عقلي، يقول لك كل ضربه تزيد في الراس فهامه، ولا يقول لك ورب ضارة نافعة. انا رفدت هذوك الساشيات اللي بعتهم لي امي كامل، لقيت morceau تاع قماش تاع الكمخه كيما اللي راهم من تحت. يا البنات جبدتو قعدت نخزر فيه ونخزر في القماش تاع المخايد، كنت حنديرهم satin simple ما فيهم والو. جاتني الفكرة اني نزيد لهم هذاك الطرف اللي راهو بجهة، والبنات يتغير شكل المخدة 180 درجة، كان صح شباب ولا بزاف شباب، والحمد لله اللي ما كفانيش القماش وجاتني الفكرة هذه صح، ورب ضارة نافعة، وخرجنا لها أجمل قطعة وسهرت معاه وكملته لها في الليل، ونضت صباح بكري فرشته وصورته وتمتعت بالصور ديالو. كنت حندير لكم live ما كانت شوية الحالة c'est pas ça، ولادي كانوا مراديتو، قلت خلاص ما نديرش live هاد الخطرة، الخطرة الجاية نديره لكم. والله غير هاد الفيديو فتحت لكم قلبي فيه، حبيت نحكي معكم هكا بعفويه ونحكي لكم كامل les coulisses اللي صراو لنا في هاد le drap، mais الحمد لله خرج يهبل. درت لها فيها très bonne série à coiffeuse تاع الموديل ايرلندي، درت لها les bourses parfumées زوج، درت لها ايضا المفتحات تانيك parfumées درتهم لها. شوفوا المخدة كيفاش جات شابه كي زدت لها هذاك الطرف تاع القماش في ال côté، زاد لها الجمال والحمد لله. العمل كان ممتاز، فيها 20 قطعة، الخامات كانت ممتازة، اللون هادئ وجميل جدا، وهذا كان ذوق الزبونة ويعطيها صحة على ذوقها. بعتناه لتيبازا بالتحديد، للداموس voilà. الحمد لله لحقها كيما كنا حابين في الوقت المحدد، وكنا عند كلمتنا، واللي يحب يطلب من عندنا اي موديل نخدموه له، ومازال راح نزيدو نجيب لكم des modèles جدد يهبلوا يهبلوا. ما تنساوناش بدعاوي الخير، اللي يحب الثمن تاعو يجي ليا للخاص او يتصل بيا عبر رقم الهاتف اللي راكم تشوفوا فيه مدون على الشاشة، ولا يبعث لي في الواتساب أيضا. كل الموديلات اللي تجي في بالكم متاحة للتنفيذ، وإن شاء الله ادعوا لنا باش يوفقنا ربي نزيدو نخدمو أكثر. التشكيلة اللي راهي جاية كبيرة وشابة بزاف بزاف، les modèles رائعة، كاين 4 ولا 5 les modèles راح نحطوهم للبيع مباشرة، وكاين بزاف موديلات راهم sur commande. وراح نلتقي بكم في عدة فيديوهات منا والفوق، تقريبا كل أسبوع ولا مرتين في الأسبوع راح نحط لكم واش راهو واجد. خلوا لي j'aime وقولوا لي رايكم في هذه التحفة الجميلة، واقترحوا عليا اسم باش نحطوه لهم. تعرفوني نحب نسمي الأعمال تاعي وكأنهم ولادي ولا فرد من أفراد العائلة، tellement نحبهم. أنك تعمل بيدك وتعمل بقلبك وتحب صناعتك، هذا عنده اسم واحد، أنك فنان بامتياز. خلوا لي قلت لكم بزاف قلوبة بزاف حب في التعليقات. نلتقي في فيديو جديد إلا إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء. bye.